ليتك رحتي الصالون ولا طلبتي ارتست تجيك هنا؟ مو باحسن؟ صدقيني احب اكون على طبيعتي كذا احسن. على طبيعتك بسم الله عليك، بس قمر ما شاء الله والله، وجا اليوم اللي نفرح فيك. الف مبروك يا روحي، تستاهلين كل خير والله. الله يبارك فيك. ادري وش تفكرين فيه، وانا بعد. عفا عليك، وين رحت؟ تعال جنبك، انا معك، تنحل ان شاء الله. جوهرة انزلي شوفي الترتيبات تحت. ان شاء الله خالتي. خليك. حاولت ألقى أرخص شيء عندي، للأسف ما لقيت أرخص من هذا. غريبة وافقتي، ليش ما جلستي تهدديني مثل كل مرة يجيني فيها عريس؟ بعد اللي سويتيه واللي سمع وليد عنك، خلاص أخوي نايف صار بريء. مهما قلتي ومهما تكلمتي، ما عاد عندك دليل، ما حد راح يصدقك. والحين أقدر أرجع أخوي وأنا مطمنة عليه. وأنتي يا حلوة، فكري شلون بتقولين لعريس الغفلة عن سالفتك. والليلة كل شيء بينتهي.